السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غندير واحد لابليكاسيون باش نحددو لي ماتريس دينيرسي. هاد لابليكاسيون هو عباره واحد ان كار ديال واحد الفي هوموجين عنده واحد الغايون ار و واحد الماس ام دوني لا ماتريس دينيرسي دان فيل اون بوين او. مزيان. عندنا الباز ديالنا هو اي جي كا. مثلا خدينا هادي البوين ام، دونك هذا اللي هنايا غيكون دي دو ال واحد واللي كيكافئ واحد دي دو ماس صغيره. مزيان. من او حتى الام كاين عندنا ار، وهنا كاين عندنا واحد تيتا. مزيان، يعني ان دي دو ال شنو هو؟ ما هو الا ار دي دو تيتا. خصنا دابا باش نحددو اشنا هي لي ماتريس دينيرسي. لي ماتريس اللي كنعرفو لي ماتريس ديال او سيستم اس هي اي او اكس، هنايا اي موان اكس y موان اكس زد، هنايا موان اكس y، وهنايا اي او y، هنايا موان اي y زد، هنايا موان اي اكس زد، وهنايا موان y زد، وهنايا اي او زد. يعني حنا الهدف ديالنا من هذه الماتريس فاش حددناها هذا شنو هو؟ هذا المومون دينيرسي دان واحد لاكس او اكس، وهذا البرودوي دينيرسي. مزيان، حنايا غنحددو شنو هي اكس وشنو هي ار. يعني حنايا لو بيت ديالنا هو نعرفوا هاد المكونات ديال الماتريس. طبعا لا باز اللي عندنا هو اي جي كا. مزيان، دابا حنا عرفنا اش باغي نوصلو. حددوا لي كوردوني ديال البوين ام. عندنا الكوردوني ديال البوين ام اكس واللي هي ار، درنا اسقاط ديالها هنايا غتكون هذه هي اكس. شنو هي الكوسينوس، هي ار في الكوسينوس ديال تيتا. بينما اكراك هي هذه واللي كتكافئ السينوس ار سينوس ديال تيتا. و زد زيرو. دونك الا كان عندنا زد زيرو، حنا اش كنعرفو بلي مثلا غنقدروا ديريكتومون الا كان عندنا زد زيرو نقولوا بلي اكس ديال زد ايكالا اكس اي ديال y زد ايكالا زيرو. علاش؟ حيتاش هادي ما هي عندك اي اكس زد ما هي الا لانتيغرال ديال اكس زد، عندنا زد ايكالا زيرو دي دو ام، دونك هادشي غيمشي لنا زيرو. اي ديال y زد هي لانتيغرال ديال اكس ديال y زد، دونك هذا ايكالا زيرو، دونك هادشي غيمشي لنا زيرو. يعني حنايا دابا عرفنا هادي وهادي كيساوي زيرو في الماتريس، دونك غيبقاو لنا نحددو الاخرين اش كيساوي. غنحسبوا مثلا لو مومون دينيرسي ديال او اكس هو اش؟ هو لانتيغرال ديال اكس ديال y عفوا او كاري بلس زد او كاري دي دو ام، و عندنا زد ايكالا زيرو، دونك هو لانتيغرال ديال y او كاري دي دو ام. مزيان، دونك هنايا غيولي عندنا اي ديال او اكس هي زد غنعوضو بالقيمه ديالو هو ار او كاري سينيس تيتا او كاري دي دو ام. دي دو ام وشنو هو دي دو ام؟ دي دو ام بكل بساطه دي دو ام ما هو الا لاندا دي دو ال. وشنو هو دي دو ال؟ هو ار دي دو تيتا. يعني هنا فاش كننتقلوا من هنا لهنايا كيكون عندنا واحد دي دو تيتا، كننتقلوا بواحد دي دو تيتا، دونك كيكون عندنا دي دو ام هي لاندا ار دي دو تيتا. مزيان، غنعوض نخرجوا ار من لانتيغرال باسكو ان ار كونستانت، دونك يكون عندنا هي لاندا ار على بوسونس 3 لانتيغرال ديال سينيس تيتا او كاري ديال تيتا دي دو تيتا. وعندنا تيتا كتغير من اش؟ من 0 حتى بي سور 2، دونك لانتيغرال اللي بغينا نديرو لانتيغرال هي 0 بي سور 2. كيفاش غنديرو هاد لانتيغرال هذا؟ كيفاش غنخرجوه؟ حنا اش كنعرفو بلي الكوس ديال تيتا بلس سين ديال تيتا او كاري ايكالا 1، وعندنا الكوس
ديال تيتا او كاري موان سينيس ديال تيتا او كاري إيكالا الكوس ديال دو تيتا. مزيان. هادشي كاين الا عوضنا هنايا الكوس بالقيمه ديالو، يعني خرجنا مثلا من هنايا اش غتعطينا هادي الا بغينا نخرجوا هادي غتعطينا باللي الكوس ديال تيتا او كاري اش كيساوي هو 1 موان سينيس ديال تيتا او كاري. دونك انا غنجي نعوض الكوس هنايا بالقيمه ديالو، يولي عندنا هي 1 موان سينيس تيتا او كاري موان سينيس تيتا او كاري إيكالا كوس ديال دو تيتا. هنا غنجمع 1 موان 2 سينيس ديال تيتا إيكال كوس ديال تيتا او كاري. دونك هنا غيولي عندنا ديريكتومون سينيس ديال دو تيتا اشنا هي 1 موان كوس ديال دو تيتا سور دو. دونك انا غنجي غنعوض في الانتيغرال، يعني في الانتيغرال اللي عندي يولي عندي اي ديال او اكس ايكال ار على بويسونس 3 لامدا سور 2 l'intégral من 0 حتى ل b sur 2 ديال 1 موان كوس 2 تيتا سور 2 دي 2 تيتا. نقدر نخرج هاد 2 اللي كاين عندنا هنا غيولي عندي ار بويسونس 3 لامدا سور 4 في الانتيغرال من 0 حتى من b حتى b sur 2 ديال 1 موان كوس ديال 2 تيتا دي 2 تيتا، واللي غتساوي لنا r على بويسونس 3 لامدا سور b تيتا. هادي موان كوس هي إلا درنا لها لانتيغرال غتجينا هي موان سين دو تيتا سور 2 من 0 حتى ل b sur 2. دونك هادي اللي درنا لها لي بورن غادي تمشي لنا الزيرو، دونك هادي غتبقى لنا هي دونك غتبقى عندنا هي نشوف نعاود واحد الحاجه درتها انايا، راه هاد جوج هادي اللي خرجت، يعني هاد جوج هادي ما غاديش تبقى هنا الا خرجتها انايا. دونك هنا كاين عندنا جوج هنايا فاش غندير هكا هادي جوج، يعني انايا فاش بغيت نحسب درت هنايا ما كايناش عندنا جوج. دونك هنايا غتبقى عندنا هي ار على بويسونس 3 لامدا سور 4 مع هاد جوج اللي غتبقى عندنا مع هاد جوج الا كاين عندنا جوج مع هاد جوج اللي غتخرج لينا من هنايا فاش غنعوضوا هاد اوميغا بي سور 2 غتبقى لينا هادي. دونك لامدا شحال هي لامدا؟ الا جينا باش نعرفوا لامدا خصنا نحسبوا دي دو ام. هنا كنعرفوا بلي ام ايكالا الانتيغرال ديال دي دو ام اللي هو الانتيغرال ديال ار لامدا دي دو تيتا من 0 حتى ل b sur 2. غنخرجوا ار لامدا غيبقى عندنا الانتيغرال ديال تيتا من 0 حتى ل b sur 2. دونك غيولي عندنا ام ما هو الا ار لامدا بي سور 2 كيكافئ بلي لامدا هي اش؟ لامدا هي 2 ام ار سور بي. دونك غنجي نعوض لامدا بالقيمه ديالها هنايا، هنا عندنا او اكس شحال كتساوي هي لامدا ار على بويسونس 3 بي سور 4 وعندنا لامدا شنا هي 2 ام سور ار بي. دونك غنجي نعوض اكس هي اش؟ هي 2 ام ار بي فوا ار على بويسونس 3 بي سور 4 بي مع بي غتمشي هاد لا بويسونس 3 مع هادي هاد واحد 2 مع 2 غتبقى عندنا 1 سور 2 ام ار او كاري. نحسبو او ايكغيك هي لانتيغرال ديال اكس بلس زد او كاري دي 2 ام. عندنا زد ايكالا 0 دونك هي لانتيغرال ديال
x au carré sur d de m. وشنا هي x؟ هي x هي r au carré في الكوس ديال تيتا au carré d de m، واللي هي r على بوسونس 3 لامدا. هادو عرفتي منين جبناها في الكوس ديال تيتا او كاري دي دو تيتا من 0 تاع بي سور 2. الكوس ديال او كاري ديال تيتا بنفس الطريقه اللي برهنا بها هذيك هي 1 بلس كوس دو تيتا سور 2، نفس الطريقه اللي كنا غنبرهنوا بها الكوس حتى هو او كاري. دونك غنجي نعوض يعني نجي لو مومون ديال لاكس y هي r على بوسونس 3 لامدا نخرج 2 ديال لانتيغرال من 0 تاع بي سور 2 ديال 1 بلس كوس ديال 2 بي دي دو تيتا، واللي غتعطينا هي r على بوسونس 3 لامدا سور 2 في تيتا مزيان بلس تيتا بلس عندنا الكوس الا بغينا نديرو الانتيغرال هي سين الكوس هنا سين، دونك سين ديال 2 تيتا سور 2 من 0 حتى بي سور 2. فاش غنعوضو هي تعطينا هادي هي السينيس ديال بي موان السينيس ديال 0، هادي غتمشي لنا 0 دونك غيبقى لنا بي سور 2. دونك غيبقى لنا هي ار على بوسونس 3 لامدا بي سور 2. غنعوض لامدا بالقيمه ديالها غتولي هي 1 سور 2 ام ار او كاري. مزيان غيبقى لنا واحد الحاجه اخرى نحسبو اي ديال زد. دونك هي لانتيغرال x au carré plus y au carré d de m، واللي كتساوي اي او زد هي r au carré عامل كوس تيتا au carré plus سين تيتا au carré في d de m. هادي غنمشي لنا ل1 دونك غيبقى عندنا هنايا هادي هي دي دو ام هي لامدا ار دي دو تيتا، دونك غيولي عندنا هي لامدا ار على بوسونس 3 غتخرج لنا الانتيغرال في دي دو تيتا من 0 حتى بي سور 2 غيولي عندنا هي لامدا ار على بوسونس 3 بي سور 2. علاش لامدا غيبقى عندنا بي سور 2 مباشره؟ عندنا لامدا هي يعني لامدا هي 2 ام ار بي فوا ار على بوسونس 3 بي سور 2. دون 2 مع 2 غتمشي بي مع بي غتمشي غتبقى لنا واحد ار على بوسونس 2 غتبقى لنا ام ار على بوسونس 2. بقى لنا واحد الحاجه اخرى واللي هي البرودوي لو برودوي دينيرسي ديال y z عفوا x y يعني شحال ديك اللي ما فيهاش الزد حيتاش الزد ايكالا 0. دونك هي اش هي x y d de m، واللي كتساوي لانتيغرال ديال r au carré كوس ديال تيتا سين ديال تيتا d de m. حنا كنعرفوا باللي سينيس ديال 2 تيتا ايكال 2 كوس تيتا سين تيتا. دونك كوس تيتا سين تيتا هو 1 سور 2 سينيس ديال 2 تيتا. غنعوض يولي عندي اي ديال اكس اكغيك هي ار او كاري سور 2 لانتيغرال ديال سينيس 2 تيتا على شي دي دو ام. دونك انا الا بغيت باغيه بنحيد دي دو ام غنعوض دي دو ام بالقيمه ديالها. اولي عندي اي ديال اكس اكغيك ايكال ار على بوسونس 3 لامدا سور 2 من 0 ل بي سور 2 ديال
سينيس دو تيتا دي دو تيتا. مجرد عوض دي دو ام بالقيمة ديالها. مزيان. دونك نجي نحسب اي ديال اكس ايكغيك ايكال ار على بوسونس 3 لامدا سور 2. لانتيغرال ديال كوسينوس هي موان كوس نتاع سينيس هي موان الكوسينيس دو تيتا. هنايا طبعا دو غتولد واحد هنايا. دونك هادشي الا حسبناه غيعطينا كلو واحد. طبعا هادشي من 0 حتى بي سور 2. دونك غيولي لنا هي ار على بوسونس 3 لامدا سور 2. غنعوض لامدا بالقيمه ديالها افيك ان لامدا ايكال 2 ام سور 4 ام سور ار بي. دونك غنعوض يولي لنا يو اكس ايكغيك هي ار 3 سور 2 فوا 2 ام سور ار بي. 2 مع 2 غتمشي، واحد ار مع سميتو غتبقى عندنا ام ار 2 سور بي. هنا عرفنا لي ماتريس كي كتكتب. دونك الماتريس كي كنا كتبناها هنايا غنجي غنعوض كل حاجه بالقيمه ديالها. شحال كيفاش غتولي عندي هاد الماتريس. مزيان. دونك غيولي عندي لي ماتريس من ديال او سوليد اس هي اش هي هذه اللي عندنا هنايا. هي غنعاود نكتبها كاع. او اكس هنايا هي اكس يكغيك، هنايا موان اكس يكغيك، وهنايا موان اكس زد، هنايا موان اكس يكغيك، وهنايا اي او يكغيك، هنايا موان يكغيك زد، وهادي هنايا موان اكس زد، هنايا موان يكغيك زد، وهادي هنايا او زد، هنايا اي جي كا. هادشي كلشي شحال كيساوي؟ هذا هو 1 سور 2 ام ار او كاري. هادي بوحدها اللي كاينه هي موان ام ار او كاري سور بي. هادي 0. هنايا موان ام ار او كاري سور بي. هادي 1 سور 2 ام ار او كاري. هنايا 0، وهادي هنايا 0 بلا زاد يعني 0. هذا 0، وهنايا ام ار او كاري. الى عملنا طبعا هنا اي جي كا عملنا ب ام ار او كاري غيولي لنا هي 1 سور 2 موان 1 سور بي 0 موان 1 سور بي 1 سور 2 0 0 0 1 لاباس اي جي كا. كنتمنى يكون ليكزامبل واضح وبسيط وعرفتوا كيفاش تحسبوا لي ماتريس وتعرفوا كيفاش تامبليكي تخدموا ليكزارسيس. كنتمنى يكون المهم بون شانس.